تخيل أنك تشرب كوباً بسيطاً فيه بذور شيا، ثم بعد وجبتك بساعتين تكتشف أن سكر الدم لم يرتفع بنفس العنف المعتاد. هل هذا يعني أن الشيا تعالج السكر؟ هنا تبدأ الحقيقة التي لا يقولها الكثيرون، وهي أن بذور الشيا لا تخفض السكر، ولا تغني عن الدواء، ولا تحرق النشويات التي أكلتها، لكنها قد تفعل شيئاً أهدأ وأفضل داخل جهازك الهضمي. لكن في بعض الحالات قد لا تفعل شيئاً واضحاً، أو قد تسبب انتفاخاً يفسد التجربة كلها. فما الذي يحدث فعلاً لسكر الدم عند تناول الشيا يومياً؟ ولماذا يبالغ البعض في مدحها بينما تقلل الدراسات من حجم تأثيرها؟ قبل أن نكمل، اضغط إعجاب إذا كنت تحب المعلومة التي تفصل بين الحقيقة العلمية والمبالغة المنتشرة. في هذا الفيديو لن أقول لك اشرب الشيا وستنتهي مشكلة السكر. هذا كلام مريح لكنه غير دقيق. سنفهم معاً ما الذي تفعله الشيا في المعدة والأمعاء، ولماذا قد تساعد بعض الناس أكثر من غيرهم، وما الطريقة الصحيحة لاستخدامها، ومن يجب أن يحذر منها. والأهم، سأعطيك في النهاية طريقة بسيطة بالمقادير، وسأكتبها أيضاً في وصف الفيديو حتى ترجع إليها بسهولة. شارك هذا الفيديو مع شخص عنده مقاومة إنسولين أو سكر تراكمي مرتفع، أو يشعر بالجوع بعد الأكل بسرعة، فقد تكون المعلومة الصغيرة هنا سبباً في تغيير عادة يومية كاملة. كان سامي، رجل في 48 من عمره، يعمل لساعات طويلة، ويبدأ يومه بخبز أبيض وشاي محلى، وبعد الإفطار بساعة يشعر بالنعاس، وبعد ساعتين يبحث عن شيء حلو. عندما فحص السكر، وجد أن لديه مقاومة إنسولين وبداية ارتفاع في السكر التراكمي. سمع عن بذور الشيا وبدأ يشربها كل صباح، لكنه ارتكب خطأ شائعاً. وضع ملعقتين كبيرتين في كوب ماء وشربها بسرعة، وبعد أيام لم يشعر بتحسن كبير، بل أصبح عنده انتفاخ في البطن. وعندما غير الطريقة، بدأ يلاحظ شيئاً مختلفاً. الجوع أصبح أهدأ، والرغبة في السكر بعد الإفطار قلت. لم تكن الشيا هي المعجزة. المعجزة الصغيرة كانت في الاستبدال الذي فعله. ولكن لماذا يرتفع السكر بعد الأكل؟ عندما تأكل وجبة مليئة بالخبز الأبيض، أو الأرز الأبيض، أو الحلويات، أو العصائر، أو المعجنات، تتحول هذه النشويات بسرعة إلى جلوكوز، ويدخل الجلوكوز إلى الدم، فيرتفع السكر، ثم يفرز الجسم الإنسولين حتى يدخل السكر إلى الخلايا. في الجسم السليم يحدث هذا بتوازن، لكن بعد سن 35 ومع قلة الحركة وزيادة دهون البطن وقلة النوم وكثرة الوجبات السريعة، قد تصبح الخلايا أقل استجابة للإنسولين، وهنا يضطر الجسم لإفراز كمية أكبر. ومع الوقت يبدأ السكر بعد الأكل أو السكر التراكمي بالارتفاع. فهل لاحظت أنك بعد بعض الوجبات تشعر بخمول شديد، أو جوع سريع، أو رغبة مفاجئة في شيء حلو؟ هذا لا يعني دائماً أن لديك مرض السكري، لكنه قد يكون إشارة أن الوجبة ترفع السكر بسرعة، ثم تجعلك تدخل في دوامة جوع جديدة. وهنا يدخل دور الألياف. فالألياف لا تهضم مثل السكر، لا تدخل الدم بسرعة، ولا تسبب قفزة سكرية مثل الكربوهيدرات المكررة، بل هي جزء مهم من الغذاء الصحي لمرضى السكري، لأنها لا ترفع السكر بالطريقة نفسها التي تفعلها الكربوهيدرات القابلة للهضم. إذن، ماذا تفعل الشيا؟ بذور الشيا غنية بالألياف، وتحتوي أيضاً على بروتين ودهون صحية وأوميغا 3 نباتي ومعادن مثل الكالسيوم والمغنيسيوم والفوسفور. وبعض الدراسات تذكر أن البروتين في الشيا يساعد على استقرار سكر الدم وإعطاء طاقة أكثر ثباتاً. لكن السر الأكبر ليس في كلمة أوميغا 3، السر في القوام الهلامي. فعندما تضع بذور الشيا في الماء، تمتص السائل وتتكون حولها طبقة تشبه الجل.
هذه الطبقة تجعل الطعام يتحرك ببطء أكبر نسبياً داخل الجهاز الهضمي، وتساعد على إبطاء امتصاص السكر بعد الوجبة. فتخيل الفرق بين أن تصب كوب ماء على أرضية مائلة وبين أن تصب شيئاً أكثر كثافة. الأول يندفع بسرعة، والثاني يتحرك بهدوء. هذا تقريباً ما تفعله الألياف القابلة للذوبان مع جزء من عملية الهضم. وهناك دراسات تذكر أن الألياف عند مرضى السكري تبطئ امتصاص السكر وتساعد على تحسين مستويات سكر الدم، كما أن الغذاء الغني بالألياف يرتبط بانخفاض خطر السكري من النوع الثاني، والذي يعتمد بالمقام الأول على الحميات وليس على الإنسولين. لكن انتبه جيداً، فهذا لا يعني أن الشيا تمحو تأثير قطعة كيك أو طبق أرز كبير. الشيا لا تلغي الوجبة، هي فقط تجعل الوجبة أفضل إذا كانت أصلاً محسوبة أو إذا استخدمتها بدل خيار أسوأ. وهنا تأتي الحقيقة التي ليست كما يروج البعض لها، فبعض الناس تقول لك: اشرب ماء الشيا وسيختفي السكر. هذا غير صحيح، فالأبحاث عن الشيا وسكر الدم ليست كلها قوية أو حاسمة، حيث توجد مراجعات علمية درست تأثير الشيا على مؤشرات مثل سكر الصيام، الإنسولين، والسكر التراكمي HbA1c، لكن النتائج ليست دائماً كبيرة أو ثابتة، وهذا يعني أن الموضوع محل بحث وليس وصفة محسومة للجميع. وفي تحليل آخر لتجارب عشوائية على أشخاص لديهم زيادة وزن، لم يظهر للشيا تأثير كبير على أغلب مؤشرات السكر مثل سكر الصيام والسكر التراكمي والإنسولين، رغم وجود مؤشرات فائدة أخرى مثل انخفاض بسيط في ضغط الدم الانقباضي وبعض العلامات الالتهابية. وهنا نستنتج أن الشيا ليست علاجاً مباشراً للسكري، لكنها قد تكون عادة مساعدة، خصوصاً إذا أدخلتها بدل طعام يرفع السكر بسرعة. فلو أضفت الشيا إلى عصير مليء بالسكر، فأنت لم تصنع مشروباً صحياً، أنت فقط أضفت أليافاً إلى سكر سائل. أما لو أضفتها إلى زبادي غير محلى أو شوفان أو استخدمتها لتقليل الجوع بين الوجبات، فهنا تصبح القصة مختلفة. والطريقة الصحيحة لاستخدام الشيا لجعل سكر الدم أكثر هدوءاً لا تبدأ بكمية كبيرة. ابدأ بملعقة صغيرة واحدة يومياً لمدة أسبوع. ضعها في نصف كوب ماء أو زبادي غير محلى، واتركها 20 إلى 30 دقيقة حتى تنتفخ. لا تشربها جافة، ولا تبلعها ثم تشرب الماء بعدها. وبعد أسبوع، إذا لم يحدث انتفاخ في البطن أو ألم أو إمساك، يمكنك رفعها إلى ملعقة كبيرة يومياً. وأفضل طريقة لخفض سكر الدم ليست ماء الشيا وحده، بل أن تدخلها في وجبة متوازنة: زبادي يوناني أو زبادي طبيعي غير محلى، مع ملعقة صغيرة أو كبيرة من الشيا المنقوعة، ورشة قرفة إن كانت مناسبة لك، وبضع حبات توت أو نصف تفاحة مقطعة، بدون عسل وبدون سكر وبدون عصير. وهذه الطريقة هي الأفضل، لأنها تجمع بين الألياف والبروتين والدهون الصحية، وهذه الثلاثية تجعل الوجبة أكثر هدوءاً على السكر من وجبة مليئة بالنشويات السريعة. ويمكنك تناولها في الصباح بدل إفطار سكري، أو كوجبة خفيفة بعد الظهر عندما تأتي رغبة الحلويات. أما تناولها قبل النوم فيعتمد على جسمك، فإذا كانت تسبب لك انتفاخاً فلا تجعلها ليلية، وإذا كانت مريحة لك فخذ كمية صغيرة فقط. وعند التزامك بهذه الطريقة، أول تغيير تلاحظه ليس في جهاز قياس السكر، بل في الجوع، فتشعر أنك لا تحتاج إلى لقمة حلوة بعد كل وجبة، ويقل الأكل العشوائي بين الوجبات، ويصبح الإفطار أكثر ثباتاً، فلا تبدأ يومك بارتفاع سريع ثم هبوط وخمول. ومع الوقت، إذا ساعدتك الشيا على تقليل السكر المضاف والمعجنات والوجبات الخفيفة، ينعكس ذلك على الوزن ومحيط البطن وسكر الدم. لكن الفضل هنا ليس للبذرة وحدها، بل للعادات التي تغيرت حولها.
بعض الدراسات والأبحاث تذكر أن الألياف تساعد على تنظيم استخدام الجسم للسكريات، وتساعد في ضبط الجوع وسكر الدم، وأن الشيا من الأطعمة التي تحتوي على ألياف قابلة للذوبان. وهذه نقطة مهمة، فأحياناً التحسن الحقيقي لا يأتي من إضافة شيء صحي، بل من أن هذا الشيء الصحي يجعلك تتوقف عن شيء كان يؤذيك بصمت. ولكن إذا كنت مريض سكري وتتناول إنسولين أو أدوية خافضة للسكر، لا تستخدم الشيا كبديل للعلاج. راقب قياساتك، واستشر طبيبك إذا غيرت غذائك بشكل واضح. وإذا كنت تعاني من قولون عصبي أو انتفاخ شديد، ابدأ بكمية صغيرة جداً، فالألياف مفيدة، لكن زيادتها فجأة قد تسبب غازات وتقلصات. أما إذا كان لديك صعوبة في البلع أو تضيق في المريء، أو تشعر أن الطعام يعلق في حلقك، تجنب الشيا الجافة تماماً، والأفضل أن تستشير الطبيب قبل استخدامها. وإذا كنت تتناول مميعات دم أو لديك اضطرابات نزفية، اسأل طبيبك قبل جعل الشيا عادة يومية بكمية كبيرة. ولا تنسى الماء، فالألياف تحتاج إلى سوائل، وبدون ماء كاف قد تتحول التجربة من تحسين الهضم إلى إمساك وانتفاخ. وفي النهاية، بذور الشيا لا تعالج السكري، ولا تخفض السكر بطريقة سحرية، لكنها تساعد على جعل ارتفاع السكر بعد الوجبات أكثر هدوءاً عند بعض الناس، لأنها غنية بالألياف وتزيد الشبع وتبطئ امتصاص السكر نسبياً. والفائدة الحقيقية تظهر عندما تستخدمها بدل وجبة سيئة، لا فوق وجبة سيئة. ابدأ بملعقة صغيرة، انقعها جيداً، تناولها مع زبادي غير محلى أو وجبة متوازنة، وراقب جسمك. والآن، اكتب لي في التعليقات، هل جربت الشيا من قبل؟ وهل لاحظت فرقاً في الجوع أو السكر أو الانتفاخ؟ اشترك في القناة واضغط إعجاب، وشارك الفيديو مع شخص يظن أن الشيا علاج سحري للسكر. تنويه طبي: المعلومات في هذا الفيديو للتوعية فقط، ولا تغني عن استشارة الطبيب المختص، خصوصاً لمرضى السكري والضغط والحوامل ومن يتناولون أدوية مزمنة.